سلام حبوباتي، سلام princesses، سلام tout le monde. ان شاء الله الكل بخير، ان شاء الله راكم لاباس. انا راني ça va الحمد لله. راكم كاع راكم ان شاء الله كاع راكم بخير. انا je vais bien, je vais très bien. J'espère que vous avez passé une très bonne rentrée d'école. ان شاء الله جوزتوا دخلت المدرسة بخير وعلى خير. الفال تاع اليوم يا شمعة خليكم تقراوها، فال يهبل في هذا سيدنا مولود، فال بزاف شباب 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 شباب. نهديه لكم كاع bien sûr، كاع اللي دار les j'aime و commentaire. لاول مرة تدخلوا شاف قناتي ما ينساش يدير الاشتراك ويدير الجرس، ومرحبا الف مرحبا بلي دخلوا عندي جديد. Alors كيما قلت لكم اليوم حنوريكم quelques vidéos تاع المولود، العشاء et tout ça. Bon, هادي c'est une amie à moi, elle a passé المولود في l'Angleterre. شوفوا الطابله تاعها، ما شاء الله ما شاء الله. كيما على بالكم المولود كاينين يديروا هذا كيفاش نقولوا له شخشوخه، وكاين يديروا الرشته. حنا درنا الرشته كيما راكم تشوفوا، الطابله تاعنا طويلة الله يبارك. ربي يحفظ لي خياتي ويخلي لي بابا ويما، طول لهم في عمرهم ان شاء الله. Je remercie beaucoup beaucoup mes sœurs, mes grandes sœurs اللي تعاوننا كاع ودرنا عشاء بزاف شباب وتلايمنا، parce que الصح في الملمه، الملمه هي الصح. صح كي تتلايموا مع يماكم وباباكم وتقعدوا وتقصروا مع يماكم وباباكم وتحكوا وتضحكوا وتقصروا، هذا هو ال charme وهذا هو الصح تاع الحفلات، اللي هي الحفلة اللي هي هذاك هو الصح، صح الملمه. حتى كايتي كيما راكم تشوفوا فيها قاعدة تحت الطابله تسنى وقتاش تاكل الرشته، parce que هي تاني تتموت على الرشته. كيما راكم تشوفوا، شوفوا c'est pas ماشي لازم نديروا بزاف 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 بزاف، حاجة صغيره، كل واحد يدير على حسب قدو، على حسب مدخولو، على حسب واش يقدر. حاجة الفال، لازم الفال، c'est tout. كيما راكم تشوفوا درنا شربه فريك، درنا شغل رشته بالخضره et tout ça، ودرنا une salade، ودرنا اللوبيا مع دجاج محمر، parce que mon père ما ياكلش الرشته et tout ça، مع على بالكم واحد diabétique et tout, il peut pas beaucoup manger, surtout في الليل. كيما راكم تشوفوا الطابله تاعنا متوسطه. الحمد لله، نحمد ربي ونشكر ربي على النعمة اللي عطاها لنا، صحيت يا ربي اللي خليتنا هاد العام كيما العام اللي فات متلايمين. الحمد لله يا ربي، صحت يا ربي. شوفوا نحمد ربي صباح وحشيه. Alors voilà، كيما راكم تشوفوا هذا العشاء. Et voilà، ودوكا لحقنا الحلو. بعد ما تعشينا درنا فيها اتاي وكاطو برفيس التونسي اللي خدمات اختي بالطمينه والتمر ومقروط اللوز، بقلاوه، هذا لحقني من عند une amie à moi بعثتولي. والطمينه درناها في الدار، دارتها انا واختي الكبيره. و voilà، شوفوا نقول لكم حاجة، صح الملمه هاد العام تلمينا كاع ودرناه ensemble المولود، mais عام الجاي ربي يعلم. علاش نقول لكم انا هي ماشي حتى وين تكون سبه باش نتلايمو et tout ça، mais كل واحد وظروفه، كاين اللي يقرا، كاين اللي يخدم، كاين اللي ما عندوش الوقت، كاين، mais faut تضيعوا شوية من وقتكم si c'est possible وتلايمو تلايمو، parce que هادو كاع ذكريات اللي يقعدوا. هذا هو المولود تاع 2023. نحمد ربي ونشكره اللي لايمتو مع اهلي ومع خياتي، صحيت يا ربي. وطلب منكم جميع اللي شاف الفيديو، je vous en supplie، يرحم والديكم ديروا لي commentaire، ماشي تسبوني كيما موالف وتعايروني. صلوا على الرسول، ما تخسروا والو تكتبوا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. هذا واش نطلب منكم، هذا واش نقول لكم. ما ديروا لي j'aime، ما تقولوا لي طابله شابه ماشي شابه، ديروا لي commentaire وصلوا على الرسول. هذا واش نقول لكم. ميرسي اللي وقفتوا معايا، و merci mes sœurs، وفيديو جديد. تهلاو في روحكم.